السلام عليكم. شحال ثقيل. السلام عليكم، معكم المرضي، اكيد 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 البطلة ديالكم، بطلة بنتكم، بنت الشعب، بطلة بسيطة اللي خرجت من رحم المعاناة، الصبر، التضحيات، وما استسلماتش. اكيد اللي ما كيستسلمش ربي كيجازيه على العمل ديالو، المثابرة ديالو، والحمد لله دعاويكم راه وصلوا وفرحت، الميداليه جات، ها هي الذهبية وايضا الحزام الذهبي اللي صراحة كنهدي لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، كنهدي ليه الميداليه الذهبية وكنهدي ليه العلم الوطني اللي كان خفاق في المحفل اللي هو بطوله العالم وسط 65 بلد. كان الوطن المغربي الحمد لله النشيد تعزف، وشحال فرحت الحمد لله اللي عزفت النشيد الوطني كأول بطلة مغربية وعربية وإفريقية كتحصل على هذا الإنجاز هذا التاريخي. شكرا لكل من ساند خديجة المرضي، شكرا على الدعاوي ديال الشعب المغربي وصل، وحسيت بواحد القوة، واحد الحماس باش أنني نفوز في النهائي وما استسلمتش. العصا فيا وكنضرب، تنقول بلاتي بلاتي، خاصني نربح، خديجة خاصك تربحي. كنمشي لل coin كنقول لا خديجة خاصك تربحي، خاصك تربحي، المغاربة كيتفرجوا، كل واحد في بيته كيتفرج، خاصك تفرحيهم. والحمد لله اللي فرحتكم، هذيك هي الفرحة الكبيرة عندي انا، وفرحت ولادي. وبغيت نقول لهم ماماكم واخا شهر غابت عليكم ولكن راها شرفتكم وهزت الراية ديال بلادكم وبلادها وجابت لكم العز والشرف بالميداليه الذهبية. الله يخليكم ليا وليداتي، وشكرا للفاميلا ديالي، الاب والزوج، بناتي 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 سلطانه، فاطمة زهراء وعثمان. شكرا العائلة ديالي، خواتاتي كل وحده بسميتها، خويا وليد، خالاتي، عماتي، العائلة الكبيرة والصغيره، الحومه، لا من كازا كامله، المغرب كامل، واي مغربي في جميع بقاع العالم، تنقول له شكرا وكنهدي لي هذا الفوز هذا. شكرا شكرا لكم بزاف بزاف. الحمد لله انا فرحانة وجد جد سعيدة بهذا الانجاز هذا التاريخي. صراحة انا ما قادرش نوصف الفرحة ديالي، ولكن غتكونوا فرحتوا، وهذاك الشيء هو اللي بغيت، وهذاك الشيء هو اللي فرحني بزاف.